OK، السلام عليكم. OK، l'oscilloscope و JBL. قلنا حاجة الأولى نديروها c'est que وين كاين ال calibre ندوروه à fond حتى يطرطق. تسمى هذا دورناه، نروح هذا ال calibre نرجعو à fond، وهذا ال calibre on sait jamais نخدمو بال channel 2، نعاودو نرجعو طرق طرق. هذه حاجة الأولى. À droite. À droite كاع maximum. حاجة deuxième هنايا c'est que وين كاين zéro نهبطو zéro حتى تسمع طرق. هبط zéro zéro، عندك هادي zéro رجعها zéro، وتانيك واحدة أخرى هاي لك هادي واش مكتوب excursion، هادي حتى تسمع طرق رجعناها zéro. هذا ما وهذا ما نساوش نديرو signal carré، راهو في ال carré. هادي هي l'étape الأولى. L'étape deuxième c'est que régler ال signal ديالنا. انا نبرونشيو JBF direct مع l'oscilloscope، لما كان برونشيوها مع ال ground. انا شفت لك. Non non، برونشيناها مع ال ground، on sait jamais ما ننسى فكر. ما ننساش هنا نديرو signal DC ماشي AC، parce que رانا نجينيريو حنايا les fréquences تاعنا. هنايا le mode channel 1 parce que رانا نخدمو بالهادي. هذا ما كان كي تكون تخدم بهادي نديرو channel 2 ولا نديرو dual كيما دي خطره درنا كي نطبعهم في زوج. هذا ما كان هذا inversé برك، تسمى هذا شوف malgré inverse. هذا ثاني. هذا ثاني خلاص c'est bon. هادو دوكا هادو ما نستعملوهم باش نريغليو. الحاجه الاولى c'est que نريغليو l'amplitude. L'amplitude ها régler l'amplitude تطلع وتهبط. حنا قلنا نخدمو ب signal 6 volts. 6 volts entre 3 6 ولا 12، parce que باش كي نحسبو tau تجينا ساهله. هذا ما alors نخدمو ب l'amplitude ونخدمو بال position. هذا ما كان تسمى régler شويه amplitude، نطلع شويه position حتى تجيبهم 6 volts. C'est bon. Voilà، c'est bon، صباح. OK، c'est bon. دوكا كي ريغلينا JBF ما نزيدوش نمسيو parce que حنا نخدمو ب 6. هنايا واش هنايا time division ريغليناها باش نسيو نجيبو division وحده، شغل كيما sinus cosinus الدور تاعو نجيبوها في وحده complète. واش درنا؟ Time division درناها zéro. كان عندنا problème لهنا c'est que la courbe لازم تجي هكذا. هادي باش نريغليو la courbe تجي هكذا نريغليوها بالمقاومة من هنايا. Alors شوف حنا راهي 150 اللي كنبدلو باش تبدل، حنا نسيو نجيبوها تقريبا هكذايا à peu près، تسمى maximum. لا نقدرو نديرو هادي zéro وهادي نديروها malgré ما جاتش، تما مشات لنا مليح في 150 ولا المهم جات la courbe. كان عندنا un autre problème c'est que باش نجيبوها الدور complet هكذايا لازم نريغليو fréquence، parce que هذه الدور يجي غلط. Alors خدمنا حنا بال fréquence جاتنا واحد واحد تجي سوا سوا واحد، هنايا جات سوا سوا. لازم تريغلي لهنا. OK، هنايا ريغلينا بصح واحدة أخرى c'est que تطلع وتهبط باش نحسبو، parce que حنايا على بالنا بلي هنا ونتنيو من gauche droite باش نجيبوها. هاي la courbe تبدا هكذا وتدور، c'est que حنا باش نحسبو على بالنا بلي tau واش يساوي؟ Tau يساوي R total في C X هكذايا بصح. Tau حنا نجبدوه حنا graphiquement، نجبدوه graphiquement. Tau واش يساوي؟ يساوي 2 على 3 في E max. E max حنا قلنا مع الاول خيرنا 6، alors ندو 2 في 3، 2 على 3 في 6 عطينا 4. Alors هنايا درنا 4، c'est que حسبنا بالعاني هبطناها بدينا نحسبو c'est que 1 2 3 4 جات هنا. علاش جات؟ درناها بالعاني تجي لهنا. OK، هذه هي راح واش عندنا؟ C'est bon، هذا مزناش مسينا JBF ما يتمسش خلاص. خدموا بالهذه. هذه وشنو هذه؟ قلنا condensateur. وشنو بالعربيه condensateur؟ مكثفة. مكثفه. علاش نخدموا بهذه وما نخدموش بهذه؟ Parce que كي نحسبوا capable نكونوا غلطنا ومن بعد الحساب كاع يخرج غلط. هذه فيها les valeurs. هذه فيها les valeurs واجدين. Alors واش درنا حنايا؟ عندنا هاد les valeurs واجدين وعندنا على بالنا شحال رانا نخرجوا فيه. دوكا حابين نحسبوا قيمه تاع المقاومه هذه شحال فيها. Alors واش درنا مع الاول؟ واش درنا؟ جينا حسبنا حطينا لهنا. ريغلينا. ال problème c'est que دركا ما عندناش مقاومة كيما هذه باش نريغليو. Alors باش نلعبو على time division، parce que مع الاول كانت 0 1، كانت point 1 ليك ماشي راهو جات، ندنيو هكذا ونلعبو على ال fréquence باش نخرجو ال graphe تاعنا يبان هكذا، باش نقدرو نحسبو دوكا tau جديده، parce que بدينا exo شغل واحد اخر. هذا تسمى tau égale R total C x، c'est bon. هاي C x R وال R x، pardon، R x هذه هي اللي نحوسو عليها، c'est bon. بصح ما ننساش دوكا باينة tau واش يساوي، خلاص هو tau راه ولا هنايا à peu près 0.4، تسمى tau يساوي graphiquement 0.4. في 2 tiers، 2 tiers 6 تسمى 4. 4 تسمى 0.4 هنا، parce que كيما من قبل E يساوي 2 على 3 من 6، OK. بصح دوكا نضربو، ما ننساش بلي نضربو 0.2، نضربو في 0.2 2 باش تعطينا شحال فيها، نضربو في 10 بال milliseconde. Non، قل ما تضربش في ما تضربش في 10، ضرب direct في 0.2 باش تعطينا شحال دركا تيك temps. Oui، نحسب ان 0.2 في 0 تعطي لك يا 0.8، mais bon تعطيك 0.8، تعطيك 0.8 على R x اللي نحوسو عليها. C x عندنا مكتوبة هاي 0.5، C x 0.5 معناتها 0.8 في 10 أس ناقص 3 باش نرجعوها بال seconde. هذايا القانون اللي نطبقو فيه tau على C x هو 0.5. بصح هذا وشنو قال لك؟ ميكرو فراد، نحسبو بالفاراد ماشي بال microfarad، بال microfarad. Je sais pas هاد المعلومة دابا كل واحد يتشيكي. هذا ما درناش. Alors دوكا واش نديرو؟ Puisque هادي راهي مبلاصيه 1 fois 10 puissance 6. Alors puisque هادي راهي مبلاصيه منها، معناتها المقاومة هادي راهي تاثر في المقاومة اللي منها، صح؟ فهمتي؟ ميكرو 10 puissance. Alors كي نلقاو درك هذيك شحال طاحت؟ شحال طاحت؟ 1,6 10 puissance moins 3. 1.6 في 10 puissance moins 3. هذه درك هذيك، هذه ال R x اللي لقيناها، R x تاع هذه، c'est que راهي داخله فيها المقاومة تاع JBL اللي هي مع الاول قلنا مكتوب 50، معناتها alors C x تاعنا نرجعوها بالفاراد باش تعطينا 1600، 1600 اوم. نقصوا لها 1600، نقصوا لها 50 اوم تاع JBF، parce que راهي مكتوبة 50، راهي نقصوا لها له تعطينا 550 اوم. Je sais pas اذا totalement صحيحه، mais bon هذا واش لحقنا في المعلومات. Alors la bobine هاي لك، نحطو l'oscilloscope فوق المقاومة اللي ونحسبو، درنا 0 1 على courbe تاعنا، ريغلينا بهادي خدمنا. كيفاش نحسبو la bobine هنا؟ واش عندنا؟ عندنا ال tau يساوي L على R t، نحسبو على L. L واش يساوي؟ Tau في R total، OK. L يساوي tau، نجبدو من ال graphe tau واش قلنا هنايا؟ بلي 0.7، 0.7 multiplié في division، time division هي 0.1 في 10 أس ناقص 3 على R total. R total اللي هي وشنو؟ هي هذوما عندنا 650 زيد لها 50، معناتها عندنا 700، 700 ohm، plus عندنا مقاومة تاع الوشيعة الداخلية. Huit، دقيقة عشان نكتب 8.7 وتحدث لنا.